بنت بتحكي بتقول بعد قصة حب، بعد قصة كفاح معاه بيشتمني وبيهني وبيغلط فيا. اتحايل عليه واقول له انا اسفة وهو اللي غلطان، يشتمني ويهني لغاية اما سابني، وانا برضو برجع له واقول له حقك عليا، يشتمني ويهني. كل ده عشان انا بحبه، كل ده عشان قلت له انت مكان امي، حنيتك زي حنية امي. لكن لما اتغير ولقيته الاهتمام قل، لقيته بقى يغلط ويشتم، حسيت من جوايا اللي انا قليله قوي في نظر نفسي، حسيت من جوايا اللي انا رخيصه قوي عشان خليت واحد في مكان امي. وبصراحه ما ينفعش حد في مكان امي، بس انا في مشكله عندي اللي امي ما شفتش حنيه منها عشان هي ميته. لكن قلت له انت امي عشان امي متوفيه وابويا عايش، اخليك في مكان امي. شفت يعني هي حبت الشخص، خليته في مكان امها، وهو الشخص باعها وشتمها وهنها وهز كرامتها لغايه اما جابها الارض. سابها لمده شهرين ثلاثه وقال لها انا مش عايزك، وهي تتحايل عليه عشان يرجع، وفي الاخر سابته. بالرغم اللي هي بعد اهانه وشتايم واهانه هي زهقت خلاص سابته. ربنا رزقها باللي احسن منه، وشافت حنية احسن من حنيته مليون مرة. بيديها الحنية بدون سبب وبدون اجر وبدون اي مشاعر واحساس، بيهتم بيسأل، بيعمل كل حاجة هي كانت نفسها فيه، وكانت نفسها من الشخص الاولاني يعمل معاها كده. بالرغم اللي هي الشخص التاني اللي دخل البيت من بابه، هي ما قالتلوش اللي ميتة، هو دخل البيت من بابه عشان حبها، حس ان هي بنت غلبانه، بنت يتيمه، بنت كده اصول. يعني فاهمين يعني ايه بنت اصول؟ لو صعب قوي لا تلاقي بنت اصول. الشخص التاني لما عرف رجع لها تاني، قال لها هل ينفع اللي انت عملتيه ده؟ سبتيني ورحت لحد تاني؟ قالت له انت اللي سبتني، وانا اتحايلت عليك وقلت لك واحد اتنين تلاته، وانت شتمتني وهنتني ودوست على كرامتي في الارض. قالت لي يا احمد الشخص ده انا كنت بحبه وكنت مياله ليه، بس بعد ما شتمني واهني وساب كرامتي في الارض حسيت ان انا قليله. زي ما هو قال لي سيبيني، رحت انا سايباه عشان كرامتي بقت في الارض خالص. والشخص اللي هو حبني ده، الشخص ده حبني لدرجه الجنون، حبني وما يعرفش اللي انا كنت عايزه شخص زي ده يبقى في حياتي، يبقى في عقلي، يبقى في بالي. هل ينفع ارجع على الحب القديم ولا اخش واكمل الطريق اللي ربنا اداهولي بعد التاني ما اهني وشتمني؟ رحت انا رد عليها اللي بيحبك هيفضل معاكي ومش هيغلط فيكي، اللي بيحبك هيكمل طريقه معاكي ويخش البيت من بابه، غير الشخص التاني اللي بيهينك ويشتمك وعارفك اللي انت يتيمه وانت قلت له انا عايز حنيه الام منك انت. هو استغل الحته دي وداس عليكي قوي، داس على كرامتك جامد لدرجه ان هو اللي بيغلط وانت اللي بتقول حقك عليا. شفت بقى؟ خليكي مع الشخص اللي بيحبك وبيعزك وداخل البيت من بابه، ولقيتي معاه الحنيه، لقيتي معاه الحاجه اللي انت محتاجاها، كنت محتاجاها من الشخص الاولاني ولقيتيها في الشخص ده اللي هو داخل البيت من بابه وبيحبك. ولو انت عايزه تنسي الشخص التاني، امسحي بقى الارقام بتاعته، او غيري رقمك، غيري الايميل بتاعك، غيري كل حاجه وحاولي تنسيه، وخليكي مع الشخص اللي شريكي وداخل البيت من بابه. واحلى مسا عليكم. لو فهمتوا كلامي يا ريت تقولوا لي فهمتوا ايه، او هو داس على كرامتها ليه بالظبط. احلى مسا عليكم.